السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الا سخلا عندنا واحد الثليجه موبرا simple، شي حاجة spéciale، شي حاجة مليحة بزاف. عندنا تقريبا نقول شي اربعة الزواقات، بقاو معنا. كاين هاد الزواقه الاولى، هاد الزيتي هذا، يعني حتى هانتوما كما كتشوفوا الزواقه مفينيه ناضيه، يعني اللون في لون، ما دخلش شي لون اخر معاه. تبارك الله، اللون غزال صراحه. هذا زيتي زيتي، كاين اللي يسمي خضر ملكي صراحه، واخا التصويره ما كتبينش اللون كما هو صراحه. يعني دابا انا كما كيبان ليا direct ماشي كما كيبان دابا في التليفون. واللي مهتم راه يتواصل معنا، نعاود نصوروا ليه في الواتساب، مرحبا، راه النمرة كاينه، مرحبا بكم. وكاين توصيل لجميع المناطق المغرب. كما كتشوفوا مبرة راه يعني السقلي ديالها مشدود، ماشي داكشي اللي كيطيح، مليحة مفينيه ناضيه، ومبرة ديالها مدكسه، يعني ماشي داكشي اللي خاوي، ومزديه، ما كاينش l'espace بزاف صراحه، مليحه. كاين فيها هذا اللون هذا زيتي كما كتشوفوا، وكاين هذا اللون هذا grenat، كاين هذا اللون grenat حتى هو مليح صراحه، اللون زوين. وكتجي تكشيطه هماويه الناس اللي كيحضروا المناسبات، تبارك الله. والخياطه ديالها راه عين عقده، يعني ما كتحتاجش شي خياطة نيت، يعني غير كتجمعها، يعني سفيفه، شي حاجة سفيفه ديال اليد. وكاين هذا اللون هذا ال bleu roi، حتى هو تبارك الله نفس الزواقه باقيين فينا. وحتى الثمن ديالها راه تبارك الله الثمن زوين. بالنسبة لهادي، هاد الزواقه هادي كدير 1800 درهم، هاد الزواقه بالضبط كدير 1800 درهم، 36000 ريال، الثمن مناسب. وكاين التوصيل لجميع المناطق ديال المغرب. وكاين هاد اللون هذا على ما اظن bleu marine، هذا bleu marine حتى هو لون زوين صراحه. كما قلت لكم راه اللون ما كيبانش في التليفون. بالنسبة للثمن 1800 درهم، والتوصيل لجميع المناطق ديال المغرب. النمرة 06 67 54 48 25. شو تبارك الله، شو كي دايرة الزواقه صراحه، مفينيه وناضيه وما مطلياش بزاف. حنا ديما كما كتعرفوا علينا كنحاولوا نتفاداو داكشي اللي مطلي. وكاين هاد الزواقه الثانية هادي ثاني الزواقه في شي شكل صراحه، الزواقه يا سلام تبارك الله، شو كي كتبان، اللهم بارك. هذا دم غزال، هاد اللون هذا كيتسمى دم غزال، اللون زوين حتى هو. وكاين هاد اللون هذا bleu marine. الزواقه راه ماشي زواقه مختلفة على الاخرى تبارك الله، اللوينات اللون انسيك في اللون. وصراحة كنغبروا عليكم، ما كنديروش الفيديو ديما يوميا صراحة، يعني ما بقاش داك الحماس اللي كان في الاول صراحة، يعني ما بقينا كنصوروا بزاف. اما راه تبارك الله عطا الله الخير، عطا الله السلعة، هادشي كما كتعرفوا كيبغي الوقت وكيبغي الخاطر تجاوب الناس، وصراحة ما كنساليوش بزاف. وهاد اللون هذا البوردو حتى هو مليح، هذا البوردو هذا حتى هو اللون زوين، يا سلام اللون مليح. وحتى هادي حتى هي نفس الثمن، هادي 1800 درهم. الزواقه الثانية حتى هي 1800 درهم، هادي حتى هي زواقه مليحة بزاف. وكاين هاد الزواقه هادي اللي شفت في الاول، هاد الزواقه حتى هي فيها الزيتي. كاين هاد الزواقه هادي جاية مشرطه، زواقه زوينة حتى هي، هذا اللون زيتي حتى هي نفس الثمن 1800 درهم. صراحة هادشي ماشي شي حاجة كثيرة، يعني تقريبا كاين اللي فيها 4 الالوان، كاين اللي فيها 5 بحال هادي، تقريبا تبعوا الالوان كاملين ديالها، بقى فيه وقيله الكحل وال bleu marine والزيتي وال blanc cassé وقيله. المهم كانوا فيه شي 6 الالوان تبعوا كاملين. وكاين هذا ال noir، هذا سيد الالوان الكحل، هذا الكحل تبارك الله كيجي راه الكحل راه غني على التعريف، الكحل تبارك الله راه كيطلع زوين و classe. وبالنسبة للعباره 3.5، 3 متر ونص في العبار، 3 متر ونص اللي فيها في العبار. هذا ماشي كحل، هذا راه bleu، اسمحوا لي، هذاك اللي داز راه bleu marine. كاين هاد الزواقه هادي blanc cassé، هذا blanc cassé شي عروسه شي فيساني حتى هو لون classe وزوين blanc cassé. هادي كدير 2800 درهم، هادي بوحدها تاني الزواقه بوحدها 2800 درهم، مليحة حتى هي. شو تبارك الله، شو واحد. لوحة فنية، اللهم بارك وزيد في ذلك. شوف شوف تبارك الله، هادي عامرة بالصقلي والتوب ديالها مخدومة على mousseline de soie. بالنسبة لهادو اللي قلت لكم 1800 درهم. اللي بغى تاني شي حاجة غالية اكثر من هكا راه كاينه 3500 درهم، كاين يعني عندنا le choix تبارك الله في اللباسي كما كتعرفوا. المهم من 1500 درهم وانت طالع. اللي بغى حرير 100% كاين 3500 4000 درهم، شي حاجة زوينة هنا في المحل كما قلت لكم. غير تواصلوا معنا راه كاين الخير. كاين هاد اللون classe، شوف شوف واحد اللون تبارك الله، هاد اللون ما دايرش عند شي واحد في هاد الثلجه مبرة. اللون classe بين gris ترابي مخلط، اللون صراحة تصويره والتليفون ما عطاتوش حقه صراحة، يعني اللون غزال بزاف صراحة تبارك الله. عندك هذيك البيضة وهذيك كدير 2800 درهم، والتوصيل لجميع المناطق المغرب. ومرحبا بكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله، تبارك الله عليكم.